السلام عليكم الخوت والخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبالف خير. شكرا لكم الناس اللي كيخليو كومونتات زوينة والناس اللي كيخليو لايكات، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. والناس اللي كيدخلوا كيتفرجوا واخا ما كيخليو لا like لا commentaire، كنقول لكم شكرا لكم بزاف. والناس اللي دخلوا جداد، شكرا لكم حتى نتوما بزاف ومرحبا بكم والف مرحبا في القناة ديالكم وفي العائلة ديالكم. قبل ما نبدا الفيديو ديالي، قبل ما نبدا الموضوع اللي جيت نهضر عليه اليوم، كنعاود ناكد عليكم ونعاود نقول لكم فضلا وليس امرا، اللي دخل وشاف الفيديو يخلي commentaire ولا يخلي شي like كما كان الحال، غير باش حنا كنقولوا كذا، غير باش تزيد القناة تفاعل وتفاعل مزيان في اليوتيوب والناس يعرفوها، لان بزاف ديال الناس كما قلت لكم ما تعرفوش la chaîne ديالي. غير باش كتكون داك التفاعل في القناه، القناة كتزيد كتطلع، القناة كتزيد كتطلع، كدور في اليوتيوب، كتولي تتعرف. يعني كتولي كي كتدخل نتايا، كيدخل اي واحد لليوتيوب كيبدا يتصفح في اليوتيوب تيطلع عليه القناة ديالي. هذا هو المضمون اللي بغينا نمشيو عليه، والمضمون فيكم حتى نتوما اخوتي وخواتاتي. هذا ما كان. اليوم جيت واحد الموضوع اللي خاصنا نهضروا فيه، ماشي ما خصناش نهضروا فيه، خصنا نهضروا في هذا الموضوع لانه بزاف وكثروا هاد الناس بزاف وخلاو عباد الله ما تيعرفوش، لا من اللي محتاج ولا اللي ما محتاج. هادشي ما كان. وانا قبل ما غادي نبداو نهضروا على الموضوع ديالنا، غنخليكم مع هذا المقتطف ديال هذا الولد اللي تيدوي. انا غندرق ليه الوجه ديالو، واخا هو باين في واحد المنبر اعلامي، ولكن غير باش نحيدو داك ما يكونش شي مشكل في la copyright، ولا يقدر يقول لك شي واحد لا ما كنتيش تحطني عندك ولا شي حاجة. غندرقوا ليه الوجه ديالو وغادي نبينو، ومن ورا داك المقطع غادي تدوزو تشوفوا واحد المقطع اخر من وراه، وغادي تشوفوا فين وصلنا وفين وصل بينا الحال. يعني الانسان اللي ولا تيبغيها باردة بحال هكذا. نمشيو تشوفوا هاد المقاطع هادو ونرجعوا مع بعضياتنا ونكملوا الفيديو ديالنا. يلا اجي الخوت، كنت ندير واحد المقطع بلاصة التصاور اللي حطيت دابا وهضرت فيهم audio ديال واحد كيدير راسو بانه رجليه مقطوعين بجوج وبارك في كروسه، وكان جبدوا لي واحد شحال ديال الفلوس، جبدوا لي من واحد الباندا ديال ظهرو واحد شي 1000 درهم والصرف كاع تقريبا، عاد الصرف الرقيق. وانا دابا المشكلة فاش كنحطو في اليوتيوب ما كيبغيش يقبلوا ليا، ما كيعطيه، ما كيعطيني، ما كيقبلوش ليا، كيعطيني الدولار صفر، فهمتيني؟ يعني ممنوع نحطو. صافي ما حطيتوش، قلت انا ندير هذا المقطع هذا وصافي. شفتوا المقطع الاول كيهضر على ديك السيدة اللي قال لها جابوا لها خدمة يعني باش تمشي تضرب تماره بكتافها، والسيدة قالت ليه لا. علاش؟ تطلع 700 درهم، يعني 14000 ريال. الناس اللي ما كيعرفوش بالدرهم، 14000 ريال اللي هي 70000 فرانك، كتضربها في النهار ديالها، يعني ما تتنزلش عليها، تنزل عليها تقدر توصل ل 500 درهم. تخيلوا انسان تيضرب 500 درهم 700 درهم في النهار، ما تيحط، ما تيهز، ما تيضربش الشماره. واحد راه كيضرب عليها نهار كامل ب 70 درهم 80 درهم، كيضرب تماره كحلة باش يجيب مسكين هذيك 70 درهم ولا 80 درهم. وتيتلقى لك واحد بحال هذاك النوع وتيقول لك صدقه في سبيل الله، تيبقى فيك كتعطيه. والمشكل العويص، المشكل العويص فين كاين؟ كاين في دوك الناس اللي محتاجين ومحتاجين ديال بصح، ما تيخرجوش يطلبوا، تيقولش لك انا راه محتاج. شوفوا دابا هذاك اللي ديال راسو بانه راه مقطوع عليه رجليه، هو خاشيهم تحت الكروسه بارك عليهم، ودير ديك اللعيبات هنايا شحال ديال الفلوس جامع في ديك النهار. يعني شوفوا جاب الله جاو لي دوك الدراري عاقوا به، حيدوا لي داكشي بزاف بزاف بزاف. راك شفت انا واحد الفيديو ديال واحد انا راه بكروسه كيرجع جبد داكشي، ناض حيد هبط من الكروسه كيغاد في حويجاتو وغادي في امان الله وحفظه. وبزاف منهم اعداد كثيرة من هاد النماذج هادو، يعني بحال هاد النماذج راه كاينين بزاف، راه بزاف، راه بزاف، راه تخيلوا معايا راه بزاف. تلقى واحد راه قدو قد الشحط وخارج تيطلب في الطوبيس ولا تيطلب في الزنقة ولا، حنا كاملين كنسعاو الله، حنا كاملين تنطلبوا الرزق ديالنا من عند الله، ولكن ماشي بهاد الطريقة هادي، ماشي بالنصب. هذا راه كيتسمى النصب على عباد الله. هذا تنصب على واحد راه مسكين راه محتاج، راه انا غادي نكون غادي في الطريق وانا محتاج وكنعطي لواحد الانسان تيبان ليا حتى هو محتاج اكثر من اللي تنعطيه. كتجي عادية. علاش كتشوف راسك حتى انت تتوقع عليك نفس المشكل؟ وكاينين مساكن دابا الناس اللي والله قسما مساكن ما عندهمش ومحتاجين، وما تيطلبوش، ما يدوش يديهم. دابا كما قلت لكم الخوت، دابا المشكل دابا فين كاين؟ المشكل هو فينا حنا. دابا راه كاين اللي مسكين تيغلب وجهه ما تيقدرش يطلب، وكاين مسكين اللي كيتوصل به داك العظم ديك الواحد وكيخرج كيقول كيسعى الله، وتيبان لك بانه راه محتاج وكيقدر الانسان ما تيعطيهش. علاش؟ حيت بحال هاد النماذج هادو اللي كنشوفو كيخليك ما كتبقاش دير الثقة في حتى شي واحد، ما كتبقاش تثق في البشر، ما كتولي تثيقش، تولي تقول لاش نعطيه، هو راه عنده، راه كل راه عنده كيدخل فلوس صحيحه، كل كيدخل فلوس صحيحه. واحد مؤخرا شفتو في الطوبيس وكيقول بانه هو ما عرفت، سمعت انا بحال قال اختي ولا ما عرفت، ويمكن الزوجة ديالو مريضه بالمرض الخايب بالسرطان، الله ينجينا ونجي جميع الامة الاسلامية ونجيكم حتى نتوما. هو داكشي ديال الله عز وجل، يعني الانسان الا جاه مرض راه كيجيبو الله، راه الله اللي كيبتالي ماشي البشر، يعني الله كيبتالي وكيطلب باش يشري الدواء. والمشكلة هاد السيد راه ماشي زعما كاينه ماشي صحيح ولا، انا راه طول مني، انا راه شدني طويل انا ما بان لي انا شدني انا طويل، ولكن دايرها مهنة دابا هوايا، هذيك دابا دارها مهنة. يقدر يكون عنده هاد لوكا هادي بان هاد السيدة راه مريضه وخرج طلب وجاتو ساهله، تيجيب واحد 200 300 درهم في النهار ديالو ولا 400 درهم ولا اكثر، كيقول اللهم نمشي انا نطلب نصح وجهي ما عنديش المشكل ونجيب هاد البركة هادي وانا عايش بخير، هاز ما حاط ما نفخ عليا حد، ما مغوت عليا حد، ما تابعني حد، ما دير ليا حد. ولكن داك اللي محتاج مسكين ما تيخرجش يطلب، ولا كاين اللي كيخرج مسكين يطلب هو محتاج وما تيشدش. ولكن الاغلبية فيهم، اغلبية في الناس اللي محتاجين والله ما تيخرجوا يسعوا، ما تيخرجوش يسعوا. انا شوف نقول لكم واحد الكلمة، الانسان الا كنت غنعطي واحد الصداقة، تيقول لك صدقه في المقربين اولى، يعني اللي كان واحد الانسان اللي كيبان لك هو محتاج وانت كتعرفو محتاج، هذاك هو تقدر تعطيه. حيت دابا هادشي دابا ولا تيخلع، راه ما نكذبش عليكم ولا تيخلع. هو راه شوفوا، راه واحد الحاجة، راه شوف حنا واخا نبقاو نهضروا، وانما الاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. راه شوفوا، راه نويت نعطي صدقه، راه شغلو هو هذاك، دبر راسو. لكن هو تينصب على الناس وتيكذب على الناس، غدا يتحاسب عليها امام الله، غدا عند الله عز وجل غيتحاسب على هادشي اللي تيدير. حنا كنويو ونصدقوا، تنوي غنصدق واحد البركة، درهم، 2 دراهم، 3 دراهم اللي كانت كتعطيها لواحد السيد في سبيل الله. فاش كتعطيها انت كتعطيها في سبيل الله، يعني النية ديالك. هذا ديما تيجي في هاد الوقيته هذا ديما، عرفتي، يمكن منوضين عليهم شي حمله، يمكن هاد صحاب البيفان، هاد الميكروات، الباعه المتجولين وهكذا، ولا هادو اللي تيبيعوا داكشي ديال هادشي البالي القديم، يمكن على ما سمعت بانهم غيبداو يحيدوا لهم هادو، السلطة غتبدا تحيد لهم هادو، لانهم قال لك كيديروا الازعاج للسكان. بحال هكا اللي كيجي الصباح بكري بحال هاد الوقيته دابا، كاين اللي مسكين خدام بالليل ولا شي لعيبة، وكيكون تيجي كيتكا تيبغي يرتاح، كيدوز واحد مع 2:30 مع 3 ولا 4 العشية، وكاين اللي مسكين ناعس concentré، واحد مبرزط ليه راسو بهذا الشيء هذا. والله يحسن العوانه، كل واحد وطرف الخبز ديالو، حنا ما تنلومو حتى شي واحد. كما قلت لكم النية ابلغ من العمل، وقلت لكم راه شوف الانسان اذا كان ناوي يصدق. حنا ما تنقولوش الناس ما تعطيوش لهادوك، انا ماشي تنقول للناس ما تعطيوش لهادوك الناس، لا ما تعطيوهمش وهكا. كاينين رجاله كبار، كاين مساكن اللي ما تيشوفوش، كاين العيالات كبار، واخا يكون تيتوشي وليك الفلوس، ولكن لا عاونتيها راه في سبيل الله. وواحد الحاجة، لان النية راه كنقول النية ابلغ من العمل، يعني ولكل امرئ ما نوى. نويتي دير الخير راه كتلقى الخير، يعني انت نويتي تصدق، راك نويتيها صدقتيها، راك صدقتيها في سبيل الله، صافي تكتبات لك انت حسنه. هو شغلو هذاك، هو اللي كان تينصب على الناس بديك الطريقة، راه شغلو هذاك، راه غدا امام الله يتحاسب على داك الشيء هذا، لانه كان تيتفلى على الناس وتيكذب بانه ما صحيحش، بانه مريض، بانه فيه بزاف د الحوايج. وخرجت واحد الطريقة اخرى ديال السعايه بالغير مباشر. شنو هي؟ كيطلعوا الطوبيس شادين ديك اللعيبة تاع الشوكولا، وشريو من عندي، تعاونوا معايا. راه تتولي تتسعى بحال هكاك. راه هنا عرفناها تجارة، ولكن التجارة ما فيهاش نجي نطلبك. التجارة راه كتعزز السلعة ديالك. هذا الشيء اللي كنعرف التجاره. الا كنت كندير التجارة خصني نعزز سلعتي. انا كنبيع واحد الحاجة غنحطها وغنبيع، جا عندي الناس مرحبا، ما جاش عندي لاش نطلع على الطوبيس ونبقى نحرج عباد الله، نحط ليه شوكولاتة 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 ولا مسكه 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 وتما غادي. والانسان كاين اللي ما عندوش ما باغيش ياخذ هو مسكين هذيك الشوكولاته، كاين اللي مسكين كيغلبو وجهو كيعطيه هو ما باغيهاش. يمكن غيدير لكم الضجيج هذا السيد هذا والله. المشكل كيبقاو خدمين هذاك الميكرو، هو راه غادي ما على بالوش صايق هو ال triporteur ديالو ولا الطوموبيل ديالو، مخلي داك الميكرو ديال الطيارة لعباد الله. الله يسهل على اي واحد. كما قلت لكم هاد الطلبة اللي ولات وهاد السعايه ولات بطريقة غير مباشرة هي هذه الطوبيسات. علاش انا كندير التجارة؟ الرسول عليه الصلاة والسلام بغانا نديرو التجارة، شجع الناس على التجارة، وعلموا ابنائكم التجارة ولا تعلموا الاجارة. ولكن الانسان ديك التجارة ماشي بديك الطريقة، راه كتولي سعايه هذيك بطريقة غير مباشرة. يعني انت كتجيب شكلاط وكتبدا تطلب في الناس شريو من عندي ديروا من عندي. لا، التجارة كتكون معزز سلعتك وكتبيع سلعتك صافي. جا عندك الانسان شرا، ما جاش ما كتبيعش. هادشي اللي تنعرف. حنا ما عليناش، خلي هذوك بوحدهم، هذوك الموضوع ديالهم بوحدهم. حنا كنهضروا على هاد الناس اللي كينصبوا على عباد الله. اي كنت انا شحال هادي وحده يمكن في اكادير راه شدوها شحال عندك ديال الفلوس بالطوموبيل ديالها بال quatre-quatre تاعها. وحده في كازا شحال هادي حتى هي كانت شدات عندها فيلا في سطات، كتجي من سطات وتحط طوموبيله في كاف حدا Café France بال chauffeur، كتدخل تبدل الحوايج تخرج مبهدله وتمشي تطلب. فالعشيه كيجي الشيفور يهزها من تما، كتعيط عليه كيتبدل حوايجاتها، كتريح كتشرب قهوة، كيجي كيهزها كيديها وغادا معاه بربيكه ديال الفلوس. والناس اللي محتاجين ساكن واكلين العصا. هذا هو المشكل والله العظيم. هو المشكل كيوليو كتولي اي واحد كتشك فيه، كتقول هاد خينا راه كيكذب، هاد خينا راه داير راه كذاب. ولكن كاين مسكين اللي محتاج وكيولي مدخل لك الشك، انت كتقول راه لا. هو كما قلت لكم النية، الانسان كنتي غتصدق صدقتيها بحسن النية صافي راه مكتوبة لك انت من ميزان الحسنات ديالك. هو يدبر راسو شغلو هذا، لانه هو كذب وكذب على راسو ما كذبش علينا حنايا. والله يهدي ما خلق. هادشي اللي غادي نقول انا، غنقول دائما الله يهدي ما خلق، والله يهدي ما خلق، والله يهدي ما خلق. صافي هادشي اللي كاين. لان بزاف ديال البشر ولا بغا ساهله، مابقاش باغي يمشي يضرب عليها تماره والله وحق الله العظيم. دابا باش كتقول الانسان ال sécurité كيقول لك وامشي نخدم انا ب2 ريال، وامشي انا واخويا انا نخدم هذيك ب2 ريال، جيب عليا انا نخدمها ب2 ريال ماشي مشكل. والانسان خصك الخدمة. وكاين اللي كيقول لك واش انا نمشي نضرب تماره، بحال واحد نهضر معاه قال لي نمشي اخويا نضرب تماره ب2 ريال، قلت له جيبها لي اخويا ديك التماره ب2 ريال، انا اعطيها لي انا نمشي نضربها. قلت لي انا بغيتها، قلت لي انا بغيت نضرب تماره ب2 ريال، اعطيني اخويا غير نخدم، انا بغيتها نخدم. وكاين البشر تقول والله ما فهمش قسما بالله الا كاين اللي عندهم ما نقولوش الزهر، لان داكشي ديال الله عز وجل، هذوك الارزاق كيتفرقوا، كيجيو خدامين زوينين، كيجيو خدامين واعرين وما تيخدمش. قسما بالله كيجيو خدامين واعرين وبثمنات زوينين وكيمشي كيضرب يومين 3 ايام سيمانه شهر كيحبس ديك الخدمة. وانت اللي باغي خدمة ما كتجيش. ولكن الحمد لله على كل حال، الارزاق بيد الله، والله هو اللي تيفرق الارزاق. هادشي اللي غادي نقولوا، والله يهدي ما خلق. وكنقول لكم شكرا لكم اخوتي على المشاهدة ديالكم وعلى اللايكات ديالكم، وما تنساوناش دائما من ال partage ومن اللايكات. كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.